ياسر اخوي الضلع، فدوى لقلبك، محتاجك بموضوع مهم. انه واخواتها كل شيء ما فاهم من عندهن. وبعد شغله لخ، اذا بطريقة تشرح لي كان واخواتها يكون افضل. حسين وين؟ يوم خرعتيني، شو ما تستحي؟ انا ما استحي. ما عندك اخوات؟ لا، ليش؟ ولك تجيب باعراض العالم والموضوع بأنه والنوب اخواتها. ولك هسه سولف لي، ولك من هذا النفلك طرك ان شاء الله. يوم ايش فيك؟ هاي انه واخواتها، انه تنصب على الاول وتكذب على الثاني. وان شاء الله نصبا عليك ولك. اني ترباتك حسياون نصبا عليه، ذني قدرتهن نصبا على المبتدع مو عليه. عفو عليك وليدي، زين وليدي، هاي ما جبت رقم من هذني ولك فلك طرك. لا حول ربي، لو تاخذني لو تاخذني، بالحالتين انا مرتاح. دي كمل قراءتك الدكتور، كمل. مو قلت لك بالحالتين مرتاح.